يا جلادي. على بالكم يا جماعة. انت شحال سرقت راشي؟ انت شحال سرقت؟ وشحال دراهم سرقت انت؟ انا سرقت 1000 مليار دولار يا جماعة. مليار دولار سرقتها من الخزينة الجزائرية يا جماعة. اعطينا منها. يا جماعة قول له كي كنت وزير، قول له كي كنت وزير. شوفوا انا ما راني لا رئيس بلديه لا زعيم لا وزير لا رئيس، بصح الناس راهم يقولوا بلي سرقت 1000 مليار دولار. انا اللي بديت الغاز باطل فرنسا، انا اللي بديت بترول باطل الامريكان. يا جماعة صح. يا جماعة لو كان انا جيت سراق، راكم حاسبين بلي فرنسا تخليني ندور، راكم حاسبين بلي امريكا تخليني ندور، راكم حاسبين بلي اوروبا تخليني ندور. يا جماعة الحمد لله انا وليد فاميلا كيما انتوما. لا في الخدمة لا والو، راح العائلة ثلاثة العائلات تلقاهم متشردين ياكلوا من الزبل. اقسم بالله العلي العظيم غير عيني اللي شافت البارح والله العظيم. وربي يوفقك ان شاء الله. امين. L'idée a perdu 126 jeunes. وحد انا قريب قتلوني هنا juste à côté. Oui, bien sûr, الحمد لله, mais on demande à ce que la Kabylie et les autres régions soient solidaires entre eux. 34 اما 2001 parce que c'est 54 مليون. Oui هذه هي. وبعد يجي واحد يقول لك هذا قبيلي ولا كان انا خوا 42 ولاية مرحبا بك اخوك. كاين اللي بعثوا الجماعة هذو. معليش ما نكتب ولا نكتب. لماذا نروح وين نروح؟ على بالي كاع بالبلطجيه، على بالي. لا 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 مرحبا بك. هذه هي la démocratie، هذه هي الديمقراطية، هذه هي normal. نهضر واش رحت الحبس لماذا في الدميئه ومازال نزيد الرجال مازال كيف الوطن تاع بلادنا تاع جدودنا. قال كلمة قسم كيما les accords de Vienne، قال لك شبه الارض في الجزائر ما سمحوا لي 48 ولاية. يعطيكم الصحة. بارك الله. À l'occasion du 18e anniversaire des 132 morts، ربي يرحمهم اللي ماتوا. على هذا الشيء راني هنايا في مدينة تيزي وزو باه يعني نفكروهم و jamais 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 يعاودوا يقتلوا الشبيبة الجزائرية او بصفة يعني قبائل او بصفة شاويه او بصفة عرب او بصفة مزابيل او بصفة ترقيين. حنا رانا دولة واحدة، امازيغيين ومسلمين، واي واحد نحترموه. Et plus jamais il y aura des assassinats comme ceux de 2001 et plus jamais j'espère que la vie d'un Algérien sera bafouée comme cela a été le cas. Donc je présente toutes mes condoléances aux familles des victimes. الله يرحم الشهداء وتحيا الجزائر امازيغيه ومسلمة. Accepté prochainement. ان شاء الله. بصح je boycotte les élections du 4 juillet. يا جماعة الانتخابات تاع 4 juillet ما ترشحش يا جماعة، parce que على بالي بلي مزورين. نهار اللي الجيش ينظم الانتخابات بكل شفافية هذاك النهار ان شاء الله. ما تبدلوش، علاش كيتبدلوا ولا ما تبدلوش؟ ان شاء الله يتبدلوا bien sûr. Est-ce qu'avant après les élections? Je ne participerai pas aux élections tant que la Constitution ne sera pas modifiée. Ça veut dire votre candidature soit acceptée, sauf si داروا un changement de دستور. Sauf si nous avons des garanties de l'armée algérienne. على بالكم باللي الجيش خوا خوا مع الشعب. لو كان الجيش الجزائري يعطي ضمانات باللي اي جزائري او اي جزائرية يقدروا يترشحوا، هذاك النهار ان شاء الله نترشح. بصح لازم لا FLN لا ردو هما اللي يحموا هذو الانتخابات. Voilà la condition que je demande. C'est l'armée qui doit garantir la transparence des prochaines élections présidentielles. Si c'est l'administration, ou bien le FLN, ou bien le RND, je refuse de cautionner des élections truquées d'avance. بارك الله فيكم. Merci pour votre accueil. ويعطيكم الصحة. Personne ne pourra avorter la révolution algérienne. Personne, personne. علاش علاش؟ اروح لا اروح. وراك وراك. انا حبيت ن pose لك la question على le 8 مارس اللي فات. على بالك بلي صار شوف شوف. معليش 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 حنا la température رانا نهضروا. جيبوا لك ال batterie وحده اخرى التليفون. Question على le 8 مارس. راه كاع. ما بغاوناش. انت تقعدي معنا ان شاء الله، وولادكم ثاني يقعدوا معنا باش نسقموا بلادك ان شاء الله، اليد في اليد ونصيبوا الخدمة شبيبة جزائرية، بصح ماشي في شهر، ماشي في عام، minimum عامين، minimum 2 ans، الصبر شوية. الجزائريين اللي في الخارج يديروا استثمار هنايا في كل دائرة جزائرية، ونديروا اوزينات ونخدموا شبيبة في الفلاحة، في الصناعة، ان شاء الله، السياحة، ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. لا قعدي معنا، قعدي معنا، نعاونوا الحراقه بيرجعوا هنايا. لا ما يموتوش، شوفي ما يموت، على بالي على بالي، كان بزاف في تركيا، في ايطاليا، في اسبانيا، يشوفوا كل يوم في اليونان. ان شاء الله نعاونوهم ونرجعوا. اسمعوني كاع، انا حبيت نوصلك la question على الماتش اللي فات. انا شفت la vidéo تاع خوك. Oui، ما تهضريش على خويا، خويا هضري عليا. لا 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 لا، خليه يهضر، خليه يهضر، معليش. هضر امور رشيد دكان. Pas du tout، يهضر على، ما كان حتى واحد يهضر بالاسم تاعي الى المنسق تاعنا راه يسموه لطفي دراجي. معليش، خليني انا انا نتبع les vidéos ديالك من حتى لزاد. انا شفت الناس كيما خوك jamais هضرت، jamais، خليني نهضر معاك، jamais انت درت live تقول باللي هذا واش راه يهضر خويا، jamais يهضروا ال nom ديالي. J'ai fait un live، il y a 3 lives يا خويا. يا رشيد بعثوا. اسمع. شوف انا بكل شفافية. يا رشيد، يا رشيد، راك ami في، اسمع اسمع، راك ami فيسبوك. شوف، لا لا لا، شوف. هاو رشيد نكاز، هاو رشيد نكاز. ويا عزيز، بكل شفافية. اسمع، هاو رشيد نكاز قال لك، قال خوك واحد ما يحكم مرته اليوم، واحد اللي يحكم مرته ما يخرجش برا، انا اللي ندبر راسو معاه. انا حبيت لازم ترجع خوك la réponse بلي نساء تاع القبايل ولا نساء تاع les Algériens، الرجال اللي يحكموا ماشي نساء اللي يحكموا. جاوبك معليش ورا البيت. معليش، انا واش دير؟ رانيش مسؤول واش يقول خويا ولا خلي جاوبك، خلي جاوبك. شوف شوف، انا هذا اللي واش نقول انايا، واش ندير انايا، معليش ننظم، لا واش قال خويا، لا واش قالت اختي، لا واش قلت نتايا، لا واش قال هذا، لا واش قال هذا. Je suis responsable uniquement de ce que je dis et de ce que je fais. هذه الديمقراطية، واحد يقول واش يبغي. هذا اللي واش قال واش دار كان رشيد. هذا اللي عليه انايا، واش دار واش قلت. ما تهضر لا خويا، لا الله يرحمه، لا الله يرحمه. Je suis un qui est uniquement responsable de ce qu'il dit et de ce qu'il fait. Et j'ai fait trois lives وجاوبتم باللي ما عندي حتى علاقة سياسية مع خويا. ما يبارك فيك، نعاودها لكم، ما عندي حتى علاقة سياسية مع خويا. واش يقول هو ما كان ما تخلي واش راح يقول، وما رانيش هنايا باه ننظم ولا نقول باللي واش قول راه يهضر على الاسم تاعي. Il ne parle pas à mon nom. La seule personne, je dis bien la seule، اللي تقدر تهضر بالاسم تاعي المناسب الرسمي تاعنا، يعطيك الصحة، يسموه لطفي دراجي. ما كان حتى واحد يقدر يهضر في بلاصتو. C'est bon؟ C'est la jeunesse qui a signé les signatures à Tizi Ouzou, à Béjaïa, à Mostaganem. كمل ال meeting، نكمل. السلام عليكم ورحمة الله. Université, pas plus loin que lundi passé, monsieur Bouchachi, entre militants, qu'on soit d'accord avec lui ou non, on l'a interdit d'accéder à l'université pour conférer. هذا c'est une entrave grave à la liberté d'expression. La contradiction تاع ال peuple algérien. Je déteste le populisme. الكذبة تاع العصر اللي يقول لك بليك الشعب مثقف وواعي. C'est vrai, notre marche a été pacifique. Mais niveau culture, on est loin. On revendique la démocratie, mais on ne laisse pas l'espace aux autres, la liberté aux autres de s'exprimer. Il a des opinions peut-être différentes de la mienne. de la nôtre. Mais elle a tout de même le droit de s'exprimer.